اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من سلسلة فروض مادة علوم الحياة والأرض لمستوى جذع مشترك علوم خيار فرنسية أو جذع مشترك علوم مسلك دولي. اليوم إن شاء الله احنا ديما في الفرض الثاني واللي كيخص الدرس الثاني واللي هما لي فاكتور اضافيك. غنحاولوا نشوفوا واحد مجموعه ديال التمارين، مجموعه ديال الفروض اللي ممكن تحط لينا في هذا الدرس الثاني واللي هما لي فاكتور اضافيك، العوامل التربويه. ديجا خدمنا واحد جوج ديال الفروض، اليوم ان شاء الله نخدموا واحد الفرض واحد اخر ونخدموا الجزء الاول من هذا الفرض، وفي الحصه القادمه ان شاء الله نصحوا الجزء الثاني من هذا الفرض ونبداو على بركه الله. الوغ كما كنقولوا ديما في مادة علوم الحياة والأرض عندنا جوج ديال الأجزاء. الجزء الأول اللي هو لي تيست دي كونيسونس ولا لا غوستيتيسيون دي كونيسونس، يعني استرداد هذوك المعارف، واللي هو جزء خاص بالحفظ. وعندنا الجزء الثاني اللي هو لوتيليزاسيون دي كونيسونس لا لو ريزونمون سيانتيفيك، يعني هو واحد جزء خاص بالفهم. الوغ اليوم نخدموا هذا الجزء الأول وغادي نعطيكم الجزء الثاني باش تخرجوه، وفي الحصة الجاية نصحوه إن شاء الله ونبداو على بركة الله. السؤال الأول: définir en une phrase les termes suivants: structure du sol, le complexe argileux humique. عرف في جملة واحدة المصطلحات التالية. المصطلح الأول اللي هو structure du sol اللي كنا شفنا اللي هو بنية التربة، والمصطلح الثاني اللي هو le complexe argileux humique. كنا قلنا la structure du sol اللي هي بنية التربة. قلنا هي la façon dont les particules de sable et de limon et d'argile sont disposées les unes par rapport aux autres. هذا هو التعريف ديال بنية التربة اللي قلنا كيعني أنه هو الطريقة باش هذوك المكونات المعدنية ديال التربة اللي هما الطين والطامي والرمل كيكونوا متلاصقين ولا محطوطين جنب الجنب مع بعضياتهم. مفهوم؟ كنا قلنا بلي عندنا تروا ستركتور، ثلاثة ديال الأنواع ديال البنيات ديال التربة. اون ستركتور غلوميرولار ولا سميناها غروملوز، الثانية اللي هي لا ستركتور بارتيكولار ولا سميناها كذلك لا ستركتور غرانولار، والثالثة هي لا ستركتور كومباكت اللي قلنا هي البنية المتماسكة. المصطلح الثاني واللي هو لو كومبلكس ارجيلو اوميك اللي قلنا كنرمزو ليه بالحروف سي ا اش. قلنا هو l'association de composés organiques اللي هو l'humus et de composés minéraux اللي هو l'argile par l'intermédiaire ولا par le biais de l'action stabilisatrice des cations calcium ولا magnésium. alors كنا قلنا هاد لو كومبلكس انطلاقا من الاسم ديالو هو كومبلكس، يعني شي حاجه اللي مركبه، مركب ليا من جوج ديال الحوايج، مركب ليا من لوموس اللي هو الذبال ومن لارجيل اللي هو الطين. إذا سميناه المركب الطيني الذبالي، فيه جوج ديال الحوايج، الطين والذبال، فيه لارجيل ولوموس. قلنا الطين عبارة عن الذبال اللي هو لوموس عبارة عن المادة العضوية اللي وقع عليها التحلل كومبوزي أورغانيك، والطين راه عبارة عن مادة معدنية دو كومبوزي مينيرال. وباش يكون عندي واحد لاسوسياسيون باش يجتمعوا ليا هاد جوج ديال الحوايج خاصني ضروري شي حاجة موجبة، خاصني ضروري الكالسيوم يكون عندي في التربة. الكالسيوم الشحنة ديالو موجبة، بما ان لوموس الشحنة ديالو سالبة والارجيل الشحنة ديالو سالبة، ما عمرهم غيتجمعوا مع بعضياتهم بوحدهم، خاص ضروري شي حاجة اللي تكون موجبة اللي تجمعهم. داكشي علاش قلنا باش يتجمعوا ليا خاص تكون الوساطة ديال واحد الايونات الشحنة ديالها موجبة اللي هي الكالسيوم، غالبا كتكون الكالسيوم. مفهوم؟ من بعد غادي ندوزو للسؤال الثاني واللي هو choisir pour chaque question la ولا لي بروبوزيسيون اكزاكت. غادي تختار لينا لكل سؤال اقتراح ولا الاقتراحات الصحيحة، يعني يقدر يكون عندي اختيار واحد اللي صحيح ولا يقدر يكون عندي بزاف ديال الاختيارات اللي صحاح في كل سؤال. الوغ السؤال الاول: لا بيرميابيليتي دان سول اي. لا بيرميابيليتي ديال السول كنا قلنا هي النفاذية ديال التربة، النفاذية ديال التربة. اختيار الأول أ: لو بوفوار دان سول دو روتنور لو، هو القدرة ديال التربة على أنها تشد ليا الماء، تحصر ليا الماء عندها. اختيار الثاني: لابتيتود دان سول أ ليسي ترافيرسي لو، والقدرة ديال التربة على أنها تخلي ليا الماء
يخترق ليا التربة. و سي importante pour un sol argileux. هاد البيرميابيليتي ديال السول، النفاذية ديال التربة كتكون كبيرة في لي سول argileux، في التربة الطينية. و دي importante pour un sol calcaire، النفاذية ديال التربة كتكون مهمة في التربة الكلسية. إذا أول حاجة باش نجاوبو على هاد السؤال غادي نرجعو للتعريف ديال لا بيرميابيليتي دان سول في الدرس. الوغ في الدرس قلنا كتعريف ديال البيرميابيليتي هي correspond au volume d'eau qui traverse le sol par unité de temps، اللي هو الحجم ديال الماء اللي كيخترق ليا التربة، وبطبيعة الحال بدلالة الزمن، هو المدة الزمنية اللي كيحتاجها واحد الكمية ديال الماء ولا واحد الحجم ديال الماء أنه يخترق ليا التربة. وقلنا عندنا هاد النفاذية عندها علاقة مهمة بلا تكستور دو سول، يعني بقوام التربة، يعني بالقد ديال العناصر ديال التربة، بدوك الحبيبات، القد ديال الحبيبات ديال التربة. وقلنا لو سول سابلو اللي فيه الرمل بزاف، قلنا الحبات ديال الرمل كبار، وبالتالي عندهم واحد النفاذية اللي كبيرة، اللي كيسمحوا ليا بمرور الماء. بينما لو سول ارجيلو، الارجيل عنده الحبات ديالو صغار، وبالتالي ما كيخليش ليا الخوا بين كل حبة وحبة، وبالتالي النفاذية ديالو صغيرة، عكس التربة الرملية، عكس لو سول سابلو. نرجعو للفرض، قلنا لا بيرميابيليتي دان سول، النفاذية ديال التربة. الاختيار الأول لو بوفوار دان سول دو روتنور لو، يعني هو القدرة ديال التربة على أنها تشد ليا الماء. غلط، هذه ماشي لا بيرميابيليتي، هذه واحد المؤشر واحد آخر اللي كنسميه لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو، اللي هو القدرة على الاحتفاظ بالماء. بينما النفاذية هي الاختيار الثاني، واللي هي لابتيتود دان سول ا ليسي ترافيرسي لو، اللي هو القدرة ديال التربة على أنها تخلي ليا الماء يدوز. بالتالي كنهضر عليها كنقول واحد التربة راه نافوذة، يعني تسمح بمرور الماء، ان سول بيرميابل. دونك غادي نكوشيو على الاختيار بي. بالنسبة لاختيار سي، importante pour un sol argileux، النفاذية كتكون مهمة بالنسبة كتكون كبيرة في واحد التربة اللي طينية، في ان سول ارجيلو. الوغ لا، في التربة الطينية الطين كيشد ليا الماء، ما كيخليش ليا الماء يدوز، وبالتالي النفاذية ديالو كتكون ضعيفة، كتكون صغيرة. مفهوم؟ والاختيار الأخير importante pour un sol calcaire، الوغ لا ناتور شيميك ديال لو سول ما كتلعبش ليا دور في النفاذية ولا في القدرة على الاحتفاظ بالماء. إذا اختيار واحد اللي عندنا صحيح واللي هو اختيار بي. السؤال الثاني، ليميفيكاسيون اي. ليميفيكاسيون قلنا هي لا رياكسيون شيميك اللي كدير لنا التحول من المادة العضوية للموس. فهم؟ الوغ ا هي لو باساج دو لا ماتيير مينيرال فيغ لا ماتيير اورغانيك، هي التحول من المادة المعدنية للمادة العضوية. B هي le passage de la matière organique vers la matière totalement minérale، هي التحول من المادة العضوية للمادة المعدنية بشكل كلي، la matière totalement minérale، يعني ديك المادة كتحول كاملة من مادة عضوية لمادة معدنية. C هي le passage de la litière du sol vers l'humus، هي التحول ديال لا ليتيير هي الطبقة الفوقانية ديال التربة اللي كنلقى فيها دوك الأوراق ديال النباتات وكنلقى فيها الجثث ديال الحشرات والحيوانات، كيتحول ليا للذبال. و دي هي لو باساج دو لا روش مير دو سول فيغ لوموس، هي التحول ديال الصخرة الأم اللي كتكون في التربة كتحول ليا لوموس واللي هو الذبال. وبطبيعة الحال غنرجعو للدرس. الوغ كنا قلنا بلي لا ليتيير هي الطبقة الفوقانية ديال التربة، هي اللي كنلقى فيها اوراق ديال النباتات اللي كيطيحوا لي من الاشجار، وكنلقى فيها كذلك الحيوانات بطبيعه الحال الفضلات ديالهم، وكنلقى كذلك الجثث ديال الحشرات اللي كيكونوا ولا الحيوانات اللي كيكونوا عندي ماتوا بقاو فوق التربه. اذا هذيك الطبقه الفوقانيه هي لا ليتيير. اذا هذيك الطبقه شنو كنلقى فيها؟ هذوك اوراق النباتات وهذوك الحشرات وهذوك الجثث شنو هما؟ هذوك عباره عن ماده عضويه، عباره عن ماتيير اورغانيك. وقلنا هذيك الماده العضويه باش تحول ليا الماده معدنيه كدوز من جوج ديال المراحل. المرحله الاولى اللي هي لوميفيكاسيون، اللي هي التذبل، يعني هذيك الماتيير اورغانيك كتحول ليا للذبال، كتحول ليا لليموس بفعل اولا الكائنات الحيه. ديكومبوزيسيون كيديروا ليا ديكومبوزيسيون، التحلل،
عاد من بعد كتبقى ليا ليميفيكاسيون اللي قلنا هي التذبل. الوغ هذاك الذبال هو عباره عن ماده عضويه كي بارسيالمون ديكومبوزي، هو عباره عن ماده عضويه اللي تم التحلل الجزئي ديالها، مفهوم؟ هذه هي ليميفيكاسيون. عاد من بعد كتحول عندي هذاك ليموس كيتحول عندي الماده معدنيه بفعل التفاعل الثاني واللي كنسميه لا مينيراليزاسيون اللي هو التمعدن. بطبيعة الحال كاع هادو كيدخلوا ليا فيهم حشرات، بكتيريات وبعض الفطريات، هاد التفاعلات كاملين. نرجعوا قلنا لوميفيكاسيون دونك لوميفيكاسيون فهمناها دابا هي التذبل. الوغ الاختيار الاول قالوا لنا هي لو باساج دو لا ماتيير مينيرال فيغ لا ماتيير اورغانيك، هي انه كيتحول لنا الماده المعدنيه للماده العضويه. غلط، ما عمر اصلا غتحول عندي الماده المعدنيه لماده عضويه، امبوسيبل. هذا التفاعل هذا ديما كيكون عندي العكس، الماده عضويه الماده معدنيه. الاختيار الثاني قالوا لنا لو باساج دو لا ماتيير اورغانيك فيغ لا ماتيير توتالمون مينيرال، قالوا لنا هو المرور هذه المره ديال الماده العضويه الماده المعدنيه اللي كلها تحولت لنا الماده معدنيه، الماده العضويه كلها تحولت لنا الماده معدنيه. الوغ غلط، لان قلنا ليميفيكاسيون هو النصف الاول ديال التحول ديال الماده العضويه. قلنا الماده العضويه كتحول لنا اول حاجه لوميس اللي هي الذبال، عاد من بعد كتحول لنا الماده المعدنيه، وهذاك التحول من الماده العضويه للوميس هو اللي سميناه ليميفيكاسيون. فهم؟ دونك اختيار بي غلط. الاختيار سي اي لو باساج دو لا ليتيير دو سول فيغ لوموس، اللي هو تحول ديال هذيك لا ليتيير اللي فيها الماده العضويه اللي كتكون في التربه كتحول ليا الذبال لوموس. الوغ صحيح داكشي اللي كنا قلنا. الاختيار دي هي لو باساج دو لا روش مير دو سول فيغ لوموس، هو انه يعني الصخره ديال التربه كتحول ليا الصخره الام ديال التربه كتحول ليا الذبال. الوغ غلط. السؤال الثالث، لو بوين دو فليتريسمون اوغمونت كون، لو بوين دو فليتريسمون هو النقطة ديال الذبول، اوغمونت كون يرتفع عندما. الاختيار الاول كتكون ليا لا تكستور دو سول اي كرواسونت، فاش كتكون ليا القوام ديال التربة كبير، ولا فاش كيكون ليا القوام ديال التربة اي ديكرواسونت يعني فاش كيكون ليا القوام ديال التربة تناقصي، ولا فاش كيكون ليا لو سول اي ارجيلو، ولا فاش كيكون ليا لو سول اي سابلو. يعني سي لو سول ارجيلو هي التربة الطينية، ودي هي التربة الرملية. الوغ فاش كنت هضرت لكم على لو بوين دو فليتريسمون قلت لكم ودي هاد لو بوين دو فليتريسمون ببساطة هو ها هو عندي الماء في التربة، ولكن النبتة ما تقدرش تمتص ليا هذاك الماء، وسمينا لو بوين دو فليتريسمون يعني النقطة ديال الذبول، رغم انه الماء موجود ولكن النبتة ما تقدرش تمتص ليا هذاك الماء الموجود في التربة. وفسرنا قلنا ودي قد ما لا تكستور دو سول كتنقص، من حنا مشينا من لو سابل لارجيل من الرمل حتى للطين، عندي واحد قوام تناقصي، واحد لا تكستور تناقصيه. قد ما القوام ديال التربه غادي وكيتناقص قد ما لو بوين دو فليتريسمون غادي وكيتزاد، قد ما قوام التربه عفوا النقطه ديال الذبول غدا وكتزاد. وقلنا تناقصيه باللغه الفرنسيه هي ديكرواسون. اذا الا قلت لكم شكون اللي عنده نقطه الذبول ديالو مرتفعه، واش الرمل لو سول سابلو ولا لو سول ارجيلو، واش التربه الرمليه ولا التربه الطينيه؟ بطبيعه الحال انطلاقا من المنحنى فالتربه الطينيه كيكون البوين دو فليتريسمون ديالها مرتفع مقارنه مع التربه الرمليه. دونك لو سول ارجيلو عنده un point de flétrissement qui est assez grand par rapport au sol sableux مقارنة مع التربة الرملية. ونرجعوا للفرض. دونك لو بوين دو فليتريسمون اوغمونت، النقطة ديال الذبول كترتفع ليا فاش كيكون عندي اولا لا تكستور دو سول اي كرواسون، القوام ديال التربة كبير. غلط، فاش كترتفع عندي النقطة ديال الذبول، القيمة ديال النقطة ديال الذبول فاش كيكون عندي قوام ديال التربة منخفض تناقصي، لا تكستور دو سول اي ديكرواسون. دونك غادي نكوشيو على بي. واش كيكون عندي قوام التربه مرتفع فاش كتكون عندي التربه الطينيه ولا فاش كتكون عندي التربه الرمليه؟ على بطبيعه الحال قلنا باش يكون عندي قوام ديال التربه صغير، واصغر مكون معدني ديال التربه اللي هو لاغجيل. دونك حتى سي صحيحه، بينما دي غلط لان لو سابل عنده البوين دو فليتريسمون ديالو ضعيف ماشي كبير. فهم؟ دونك نكوشيو على بي وعلى سي بجوجهم صحاح. السؤال الرابع، لو سول est constitué de plusieurs horizons. التربة كتكون من مجموعة ديال
الطوابق. أولا لوريزون مينيرال الطابق المعدني، جوج طابق لوريزون اوميك الطابق اللي فيه ليموس اللي فيه الذبال، ثلاثة لا روش ميغ الصخرة الأم، وربعة لا ليتيير. وعطاونا تما لا سكسيسيون دو سي زوريزون دو هو اون با اي لا سويفونت، الترتيب ديال هاد الطوابق هادو من الفوق للتحت، دو هو اون با، من الفوق للتحت هو التالي. وعطاونا تما الترتيب ديال هادوك الارقام 3 4 1 3، دونك على حساب هادوك الترتيب ديال هاد الطوابق هادو. الوغ كنا هضرنا على هاد لي زوريزون هادو، هاد الاعمده، هاد الطوابق عفوا ديال التربه، لي زوريزون دو سول يعني الطوابق ديال التربه. قلنا كنا هضرنا عليهم فاش هضرنا على لي زيتاب دو فورماسيون دو سول، يعني مراحل التشكل ديال التربه. قلنا ودي الطبقه الفوقانيه ديما كنلقى فيها لا ليتيير، كنلقى فيها يعني دوك البقايا ديال النباتات والبقايا ديال الحيوانات، بطبيعة الحال هذه الطبقة الفوقانية ديال التربة، متبوعة بالطبقة أ. طبقة أ كنلقى فيها المادة العضوية اللي تم التحلل ديالها اللي هي ليموس. دونك الطبقة أ كنلقى فيها لوريزون اوميفير، يعني واحد الطابق اللي فيه ليموس غني بالمادة العضوية اللي تم التحلل الجزئي ديالها. والطبقة اللي موراها كنلقى هذاك ليموس تحول ليا المادة معدنية اللي كنسميه لوريزون داكيميلاسيون، اللي تلقاه غني بالمادة المعدنية. والطبقة الأخرانية كنلقى فيها لا غوش ميغ، يعني الصخرة الأم. هذا من الفوق للتحت، الترتيب ديال الطوابق ديال التربة من الفوق للتحت. الصخرة الأم اللي هي الحجرة زعما اللي جات لينا منها هذيك التربة، اللي تشكلت ليا من هذيك التربة. بالتالي غنرجعوا قلنا الطبقة الأولانية هي اش؟ الطبقة الأولانية هو اللي كنلقى فيها لا ليتيير، دونك رقم 4 هو الأول. الطبقة الفوقانية هما قالوا لنا رتبوا لنا الطوابق من الفوق للتحت، دو اون با. دونك أول طبقة هي لا ليتيير، هي رقم 4. اللي قلنا لا ليتيير هي البقايا ديال الأشجار والبقايا ديال الكائنات الحية، الأوراق ديال النباتات والبقايا ديال الحيوانات اللي كيعيشوا ليا تما، وبالتالي كنلقاهم في الطبقه الفوقانيه ديال التربه. مفهوم؟ لا ليتيير هي الاولى، متبوعه قلنا باش متبوعه بواحد الطابق اللي كنلقى فيه الليموس، كنلقى فيه الذبال، كنلقى فيه الماده العضويه اللي تم التحلل الجزئي ديالها واللي هو لوريزون اوميك اللي هو رقم 2. دونك 4 متبوعه برقم 2 اللي هي الاختيار رقم دي. ونشوفوا كذلك نتاكدوا قلنا الطبقة الثالثة شنو كنلقى فيها؟ كنلقى فيها هذاك الذبال تحول ليا المادة المعدنية واللي هو لوريزون مينيرال، طابق اللي كنلقى فيه المادة المعدنية، الطابق المعدني. وبطبيعة الحال آخر اللي هو رقم 1، وبالتالي 4 2 1. وآخر طابق بقى لينا قلنا كنلقى فيه الصخرة الأم اللي هو لا غوش ميغ اللي هي رقم 3. دونك الاختيار الصحيح هو رقم دي. وعندنا التمرين الثالث. Le document ci-dessous représente les formes d'eau dans le sol. Déterminez le nom approprié pour chaque lettre A, B et C. الوثيقة التالية كتمثل لنا مختلف أشكال الماء الموجودة في التربة. قالوا لنا حددوا لنا الأسماء اللي ديال كل شكل من هذه الأشكال اللي مكتوبين لنا A, B, C. إذا أولا أشكال ديال الماء في التربة كنا شفنا 3 ديال الأشكال. عندنا لو إيغوسكوبيك اللي هو كيشبه ليا الرقم الحرف ا، اذا لو ايغوسكوبيك. علاش؟ لان قلنا هو واحد الكميه ديال الماء اللي كتبقى كتجرها عندها جزيئات ديال التربه. عندي النوع الثاني واللي هو لو كابيلير اللي هو الماء اللي كيبقى حاصل ليا في لي لاكون، في الفجوات اللي كيكونوا ليا في التربه، لو كابيلير. وعندنا تما غاديكول يعني واحد الطرف ديال الجذور لي غاسين. قلنا هذا الجزء ديال الماء هو اللي كيتم الامتصاص ديالو من طرف النباتات. والشكل الاخير واللي هو لو غرافيتير الماء الانجذابي، لو غرافيتير ولا لو دو غرافيتي. هادو خصكم تكونوا عارفينهم ضروري. قلنا هو الماء اللي كيهبط ليا الفرشة المائية الباطنية تحت تأثير الجاذبية. إذا A اللي هو لو إيغوسكوبيك، B اللي هي لو كابيلير، و C اللي هي لو دو غرافيتي ولا لو غرافيتير. دونك هذا هو الشق الأول من هذا الفرض. هذا ساهل
وغادي نخلي لكم هاد الجزء الثاني. عندنا هاد الجزء الثاني اللي فيه هاد التمرين الاول اللي عليه 4 نقاط ونص. ها هو خدموه الله يرضى عليكم باش نصحوه المره الجايه ان شاء الله. وغيبقى لنا التمرين الثاني اللي عليه 5 نقاط اللي غنخدموه من بعد هذاك، من بعد الفيديو القادم. والتمرين الثالث نتوما دابا خدموا غير هاد التمرين الثاني ان شاء الله. ندربوا من دابا قبل ما حد الفرض مازال بعيد، ندربوا من دابا نخدموا واحد بزاف ديال الفروض باش ان شاء الله نمشيو مرتاحين نهار الفرض. اذا حاولوا تخدموا هذا الفرض هذا. بالنسبه للمثلث ديال القوام ديال التربه راه عندكم ديجا في الدرس.